نرفع الشاهد ونقول لا إله إلا الله. عيدوا معاي، نرفع الشاهد ونقول مش صوت مع بعض، نرفع الشاهد ونقول لا إله إلا الله ومحمد رسول الله وحطينا الأردن بالقلب وتوكلنا على الله. وعندي الفزعه بنفس الشاهد نضغط عزناد البارود نحمي بيارك وحدود والشاهد علينا الله. يعني نفس الشاهد يشهد ان النخوه باي الدار. ولادة احرار وما تركع الا لله. يمشي على رؤوس الاصابع غيم خايف يصحي ورودها من نوم بحمات الوغف فزعة قدر رد النقر. ومن هو اللي يبني للحضارة صروح ومن هو اللي روحه بالشدايد دايبة في روحه. ومين اللي تتعفف بطاق المدرقة ومين اللي بحروف الكرامة والشهامة مدقدقة. ومين اللي مثل المسك ريح تفوحة. ومين اللي في عز البكاء ما سمعتنا نوحة. الموت وانا المذلة ظل الاحداث اللي امبارح شهدتها مدينه الكرك الابيه. بس بدنا نثبت لكل واحد كلب بحاول انه يلعب بامن وامان هذا البلد. بدنا نثبت له انه كل الشعب العربي نسيج واحد في مقاومه القوى التكفيريه الظلاميه اللي امبارح قامت بالعمليه المخفيه المذله في اربد. بدنا نسمعهم وحده وحده وطنيه هذا مش صوت يا جماعه الخير. وعلى يا أردن علا الموت ولا المذلة يا أخوان بدنا نقسم قسم قسموا الأمن وأقسموا جميع الشعب الأردني. نرفع أيدينا فوق نرفع السمامة فوق. أقسم بالله العظيم أن نحافظ على تراب الأردن وأن نحمي الأردن بصدورنا ولن يمنعنا عن ذلك إلا الموت في سبيل الله كلنا ثوار لكم مشروع الشهيد وسطري بالمجد تاريخ بقلاده يرتديها الاردني في كل عيد. افرشي لضيوفك بساط السعاده وقدمي فنجان ما ينقص يزيد بزنودهم ابني الحصن العتيد واستمدي بعزم شعبك والاراده وقيدي من خان ارضك بالحديد. الموت ولا المذلة يعيش جلالة الملك المعظم طبعا نطلب الرحمة لأرواح الذين وافتهم المنية في البارحة ونسأل الله أن يكونوا شهداء عند رب العالمين. الشهيد علاء النعيمات، الشهيد
حاتم الحراسيس، الشهيد يزن السعودي، الشهيد صهيب جمال السواعير، الشهيد ضياء الشمايلي، الشهيد محمد البنوي، والتحق إلى رحمة ربه أيضا لحقهم الشهيد سائد المهيطة. نسأل الله لهم الرحمة، نقرأ الفاتحة على أرواحهم وعشان يصلي كمان صلاة الغائب.